تتخيل الحياة بصفة عامة سنة 2000 ازاي يا سعيد؟ سنة 2000 أولا مش هنكتب 1900 كذا، هنكتب سنة 2000 كذا وكذا. الحياة هتبقى طبعا عظيمة، عشان لما نبص لورا بنلاقي الحياة بتطلع في تقدم مستمر، فأكيد هتبقى حلوة. أكيد يعني حياة رائعة. هو الأكل هيقل قطعا يعني. المواد الغذائية مش هكفي الناس اللي بتكتر دي، وهيبقى العواطف هتبقى محدودة ومش زي الأول، لأن كل ما المدنية بتكتر وكل ما الناس بتكتر وكل ما سبل الرزق بتضيق كل ما العواطف بتقل. فأنا متهيألي العواطف هتبقى عواطف آلية برضه. طب تفتكر الفن هيبقى شكله ايه؟ هيبقى آلي برضه، هيبقى كله بالمكن يعني هتبقى مسألة يعني ميكانية. مش هيبقى فيه فنانين ما اصل الفن ما يتودكش، يعني الفن ما بقاش موجود غير في وجود العواطف. كل ما في عواطف، العواطف هي اللي بتولد الفن، والاحساس بالعاطفة هو اللي بيولد الفن. فمتهيألي الفن هيبقى حاجة تانية خالص مختلفة يعني. الفن دايما مرتبط بالحياة. إذا كانت الحياة عظيمة فالفن هيبقى أعظم وأروع، لأن الفن هو الصورة بتاعت الحياة اللي جاية. لما نكون سنة 2000 حياة حلوة جدا، فأكيد الفن بتاعها رائع يعني. ربنا يدينا طولة العمر ونعيش سنة 2000.